تدري يا شيخ منصور، لو واحد الآن جالس وقال شوف أنا رجال وولد رجال وفي شجاعة لو بتوزعها على اللي في الجلسة كلهم، وأقسم بالله العظيم لا سيديهات ولا حفلات ولا بنات ولا شهوات الدنيا كلها بتردني عن رضا الله وأنا تائب. تدري لو واحد الآن أعلنها لله توبة بين يدي الله، تدري أنه قرر ماذا؟ قرر الذهاب إلى الله، وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. شباب، من الذي يريد الذهاب إلى الله في الدنيا قبل الآخرة؟ اللي قرر أن يذهب بقلبه وبسمعه وبصره لله في الدنيا ويعلنها هداية يقوم واقف. الله أكبر يا شيخ، الله أكبر، الله أكبر. قرروا الذهاب إلى الله، ماذا بعد؟ وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. والله يريد أن يتوب عليكم. وقف. من الذي يريد؟ الله. ماذا يريد؟ يريد أن يتوب علينا أجمعين كلنا، وعلى المشاهدين اللي يشاهدون الآن. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم. ويريد الذين يتبعون الشهوات وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. من يريد أن يفرح الله بتوبته؟ الله. من الذي؟ الله أكبر. الله. أسأل الله كبير يا شيخ. الله يفتح عليك يا شيخ. الله. وأقسم بالله أن أكبر هدف لنا من هذا اللقاء أن يطلع الله عز وجل علينا وعليكم فيرضى عنا. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك دليل. فذنبي كبير وزادي قليل. فمن علي بعفو
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.